A7 حسن SH برعاية هادي TR. لحظة يا حضرة القاضي، واسمح لي بهالكلمتين. مش معقول اني انظلم حتى لو كنت بلبنان. بتعرف كل شخص بعمري بيكون بأولتها طايش. خليني هون لك اياها بس لاحكي لك كيف عايش. ما تجوزت ولا مخلف، ما عارف كيف جاي النقشة، ما معي دفتر سواقة مع اني شوفير الفرشة. شديت حالي هالفترة فبلاقي البوكسر انخزق. بعرف انه بشكل رسمي عم بعمل بطل من ورا شرطي وبضلني احترمه. لا وبده ياني جامله، طب كيف بحطه عراسي وانا خلقه ماني حامله؟ الجاي ليكب الراس انه هو الشرطي القاسي. إيه انا واصل لفترة الكنزة ما فاتت براسي. اخدني قدام العالم على القساوة صارت تبكي. لك شو بدك في كذاب؟ وحياة شوارب صاحبتي، حتى انه صار يقل بالسجن صحتك مكفولة. شكله بينفع بالمطار بوظيفة تطير فيولة. اختار شو اعمل، شو اعمل بين الاثنين، بين الاثنين عالآن. الي ساعتين، ساعتين عم جرب اعدل بلبنان. ان شاء الله اطلع إن شاء الله. من هون عقلان، عقلان بفرد راسي حطها اكبس عالحالتين. الوضع خربان. هلا صار لازم احكي، لازم دافع عن مقامي. بيسرق كهربا جيرانه بس ما فيش حرامي. لك انا شفته بعيني حتى لو عيني بيضة، بس قلت لا اتاكد بركي كان اهبل. هيدا شفته واقف على العمود بس مزاجه كان معكر، قلت لا اعمل له زبط هيك فاضي هالدفتر. بس شافني نط وهرب على سطح البناية، كانه شاف صاحبتي او اطلع بالمراية. بس ما كنت قادر امشي، كانت ماشي معدتي. بتعرف حكي شروي غروي فبدور على كلمتي. طلعت مسكته على السطح فنتل على الرايح والجاي، معي بوكسر بالسيارة. ما تفكرني جاي. ما قلت لي ليه خايفان؟ كلها كم سنة حبس حتى لو كنت مسطول حتتعلم الدرس. وعندي مبدأ ما انزل، فبحب رشيد كرامي. وهلا قرر مين المذنب، يا انا يا الحرامي. ايه اختار شو اعمل، شو اعمل بين الاثنين، بين الاثنين عالآن. الي ساعتين، ساعتين عم جرب اعدل بلبنان. ان شاء الله اطلع إن شاء الله. من هون عقلان، عقلان بفرد راسي حطها اكبس عالحالتين. الوضع خربان. خلص سكرتوا الاثنين بطق الحنك طوشتوني صراحة ولع قفاي ما توقعت تحمسوني. واحد طلع حرامي لا والتاني طلع جاي. لا شو بدي بهالقضية بأجلها للمرة الجاية. أنا حابب احكي عن حالي طالما ولعان السردة من فترة تركت سعداني. قد ما تقلي مثل القرد درس بهيدا البلد ونيمت الكتاب قبالي. ما قبلوني غير سكلين شو ملاقى شهادتي عزبالة. واحد عامل لي هالشرطي ولابس بنطلون واسع، والتاني بس ضاقت حالته فيش صار من الجامع. انا بعرف اني قاضي بس ما بقضي غير الحاجة، وبتقضي الحقيقة اني اخترع لي شي حجة. انا سمعت من الاثنين بس ما حدا مقدر حالتي. من بعد هيدي القضية رح اقدم استقالة. ما انحلت هيدي القضية خلوني رفل على الوصلة. اكتشفت اني المذنب رح احبس حالي اشرف لي. حكمت المحكمة حضوريا على المتهم القاضي هادي TR والشرطي حسن SH بالاعدام رجما بالصرامة حتى الموت. اسمع اسمع، انا القاضي وعم تحكم علي؟ لا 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 لا, لا. طب شباب ابدا، شو شو لحظة، لحظة، انا الشرطي، انا اللي جبتك على المحكمة، انت المتهم. اذا بتريد انت اكثر، انت اللي حبستني، ما تنسى انت اللي حطيتني ورا. خلص شباب انت سردي. يا ويلي. محتار شو اعمل، شو اعمل بين الاثنين، بين الاثنين عالآن. الي ساعتين، ساعتين عم جرب اعدل بلبنان. ان شاء الله اطلع إن شاء الله. من هون عقلان، عقلان بفرد راسي حطها اكبس عالحالتين. الوضع خربان.